المعركة اللي دارت بين بايزيد الصاعقة وحفيد جنكيز خان تيمور لنك، معركة أنقرة، المواجهة الأشرس والأضخم بين المغول والعثمانيين، وأكبر خطر واجهته الدولة العثمانية منذ تأسيسها، وآخر معركة خاضها السلطان بايزيد الصاعقة، واللي كانت السبب في سقوط وتفكك الدولة العثمانية وتأخير فتح القسطنطينية لمدة نصف قرن، معركة أنقرة. فيا ترى ما هي معركة أنقرة وكيف كانت نهاية السلطان بايزيد الأول؟ يا ريت ما تنساش تعمل للفيديو لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان تقدر تشوف كل الفيديوهات الجديدة، وقول لنا رأيك في التعليقات. ولو حابب ان انت تدعم القناة عن طريق موقع باتريون او من خلال الانتساب للقناة، هتلاقي الرابط تحت الفيديو في اول تعليق. بعد انتصار السلطان بايزيد الصاعقة على الدول الأوروبية في معركة نيكوبوليس سنة 1396 ميلاديا، وفشل الصليبيين في التصدي لفتوحات الدولة العثمانية حتى بعد تحالفهم معا، بدا وكأنه لا يمكن إيقاف التقدم العثماني في القارة. وكان لانتصارات بايزيد على القوى الصليبية صدى كبير جدا في أنحاء العالم الإسلامي. وقبل معركة نيكوبوليس أقسم السلطان بايزيد الأول إنه هيبني 20 جامع من أموال الغنائم إن انتصر في الحرب، وبعد انتصاره فيها قرر الإيفاء بقسمه، لكنه اكتشف صعوبة بنائهم وتكلفتهم العالية، فقرر إنشاء جامع واحد في مدينة بورصة مكون من 20 قبة، وكان ده هو جامع بورصة الكبير المعروف بأولو جامع، واللي لا يزال موجود حتى الآن وأحد معالم المدينة. وكان مسجد بورصة أحد أهم 5 مساجد في العالم الإسلامي وقتها. توجه بعدها السلطان بايزيد إلى بلاد اليونان وحاصر مدينة كورنث، وضم أجزاء كبيرة من اليونان ما عدا إقليم المورا. ومع تأمين السيطرة على البلقان التفت بايزيد الأول مرة تانية نحو القسطنطينية، وكان وقتها لا يزال حصار القسطنطينية اللي بدأوا العثمانيين سنة 1394 ميلاديا قبل معركة نيكوبوليس مستمر، فعاد بايزيد إليها لاستكمال حصارها. استغلت إمارة بنو قرمان انشغال العثمانيين في محاربة الصليبيين وحصار القسطنطينية، وسعوا للاستقلال عنهم، فشن أمير القرمان علاء الدين هجوم على الجيش العثماني في مدينة أنقرة وانتصر عليه. فلما عرف السلطان العثماني بده ترك حصار القسطنطينية وتحرك للأناضول لتأديبه، ودارت بينهم معركة انتهت بهزيمة القرمانيين ووقوع الأمير القرماني علاء الدين وأولاده أسرى في إيد السلطان بايزيد الأول، واللي أمر بإعدامه بسبب تكرار خيانته، وضم ما تبقى من إمارة القرمان إلى الدولة العثمانية سنة 1398 ميلاديا، وأعلن أمير جندرلي طاعته لبايزيد، وبكده سقطت جميع الإمارات الصغيرة في بلاد الأناضول في إيد الدولة العثمانية، وتم توحيد الأناضول لأول مرة من أيام دولة سلاجقة الروم. في الوقت ده كان في خطر جديد قادم من الشرق بيواجه العالم الإسلامي، وهو المغول للمرة الثانية، لكن المرة دي اختلف المغول في كونهم أعلنوا إسلامهم وأصبحوا مسلمين، وبيقودهم تيمور لنك حفيد جنكيز خان، واللي تمكن من تأسيس دولة جديدة تحت قيادته امتدت من وسط آسيا إلى كل من أفغانستان والهند وبلاد فارس وأذربيجان، وسميت بالدولة التيمورية، وأصبحت مجاورة للدولة الجلائرية في العراق والدولة العثمانية ودولة المماليك في مصر والشام والحجاز. وعلى الرغم من إعلانه الإسلام كان تيمور لنك معروف بوحشيته وإسرافه في قتل المدنيين العزل زي هولاكو وجنكيز خان من قبله. ولو حابب إننا نتكلم أكتر عن تيمور لنك بالتفصيل اكتب رأيك تحت في التعليقات. وسنة 1398 ميلاديا ضم السلطان بايزيد مدينة سواس، وفي صيف السنة اللي بعدها ضم مدينة ملاطيا من إيد المماليك، مستغلا الأوضاع المضطربة في الشام بعد السلطان الظاهر برقوق وتولي ابنه الصغير الحكم من بعده، مما أدى لتوتر العلاقة بين الدولة العثمانية والمماليك في الوقت اللي بيتعاظم فيه خطر تيمور لنك والمغول. تقدم بايزيد إلى مدينة أرزنجان وأخضعها لحكمه، واعترفت إمارة ذو القدر بالسيادة العثمانية، وبدأ أمراء الأناضول الفارين من السلطان بايزيد يلجأوا لتيمور لنك ويطلبوا حمايته، وعلى رأسهم أمير أرزنجان. ولجأ أمير الدولة الجلائرية إلى السلطان بايزيد، وأصبحت الحرب بين الدولة العثمانية والمغول لا مفر منها. خاف تيمور لنك من تحالف المماليك مع العثمانيين،
وكان بالفعل قام السلطان بايزيد بالمحاولة دي سنة 1400 ميلاديا، وحذر السلطان فرج ذو العشر أعوام من تيمور لانك ونيته في مهاجمة مصر، وعرض على المماليك إقامة تحالف بينهم ضد المغول، لكن أمراء المماليك في مصر رفضوا تناسي الخلافات ولم يلتفتوا لمطالبه، فتحرك تيمور لانك إلى بلاد الشام وقام بتدمير ونهب مدن حلب ودمشق، واتجه بعدها إلى الدولة العثمانية وهاجم مدينة سواس وأحرقها في نفس الوقت اللي كان فيه السلطان بايزيد الأول بيحاصر مدينة القسطنطينية. فقرر بايزيد فك الحصار عنها والتوجه بسرعة إلى الأناضول لقتال تيمور لانك، ومع وصول العثمانيين لأنقرة واتخاذهم مواقع محصنة انسحب تيمور لانك إلى سواس لخداع العثمانيين وسحبهم من مواقعهم الحصينة، فتحرك بايزيد بجيشه شرقا خلف جيش المغول لإجبارهم على القتال في منطقة غابات صعبة على الفرسان المغولية، لكن تيمور لانك تحرك بجيشه غربا والتف حول الجيش العثماني، وتفاجأ العثمانيين لما عرفوا ان قوات تيمور لانك ظهرت وراهم في ضواحي أنقرة، فسار بايزيد بجيشه ورجع مرة تانية باتجاه الغرب خوفا من ترك المغول لاجتياح الأراضي العثمانية من وراءه أو قطع خطوط إمداده. وبسبب التحركات السريعة دي عانى الجيش العثماني من الإرهاق والعطش. وبعد مسيرة 8 أيام متواصلة وصل العثمانيين إلى مدينة أنقرة في 27 يوليو 1402 ميلاديا 804 هجريا. بلغت أعداد الجيشين في معركة أنقرة 140 ألف جندي للمغول، في حين ضم جيش الدولة العثمانية ما بين 85 و 120 ألف مقاتل، ويقال إن العثمانيين خسروا 20 ألف جندي قبل المعركة بسبب تحركهم السريع. كان جيش تيمور لانك مكون من الفرسان رماة السهام زي جيوش المغول التقليدية، وقسم تيمور لانك الفرسان رماة السهام إلى 4 مجموعات: ميمنة وميسرة بقيادة أولاده، واحتياط بقيادة أحفاده، وكان القلب بقيادته هو. أما بالنسبة للجيش العثماني فانتشر في مواقع محصنة بين التلال والجبال القريبة، وتمركز السلطان بايزيد في الوسط مع قوات الرماة والمشاة الخفيفة والانكشارية، ووضع فرسان السباهية في الاحتياط بقيادة ابنه محمد جلبي، وكانت الميمنة بقيادة الملك ستيفان لازاروفيتش، وضمت الجنود الصرب المدرعين وقوات إمارات الأناضول التابعة للدولة العثمانية، وشملت الميسرة فرسان الرملي وقوات من فرسان التتار، وكانت تحت قيادة الأمير سليمان ابن بايزيد. بدأت المعركة مع أمر تيمور لانك لقواته في الميمنة بشن هجوم على ميسرة الجيش العثماني، ودار بين الجانبين قتال قوي وعنيف، لكن تمكن الفرسان العثمانيين من التصدي للهجوم. بعدها شن فرسان المغول في الميسرة هجوم على الفرسان الصرب في الميمنة. استطاع ستيفان وجنود الصرب التصدي للهجوم، وألحقوا بالمغول بعض الخسائر، وحققوا تقدم كبير عليهم، وأجبروا المغول على التراجع للخلف. لكن أرسل تيمور لانك بعض قواته لدعم جنوده في الميسرة، فأجبروا الصرب أنهم يتراجعوا للوراء. حاول تيمور لانك التفريق بين بايزيد وأتباعه من المغول والتتار، واللي بيشكلوا جزء كبير من جيشه في الميسرة، ونجح في استمالتهم إليه قبل المعركة، وانضموا لجانبه وبدأوا في مهاجمة العثمانيين من الخلف والأجناب، وتم تطويق قوات بايزيد في الميسرة وحصارها، فأرسل قوات الاحتياط بقيادة ابنه محمد جلبي لمهاجمة التتار من الخلف. واشتد القتال بين الفريقين إلى أن تمكن الأمير سليمان والوزير الأعظم بصعوبة شديدة من الهرب بقواتهم البالغ عددها 30 ألف جندي، وطلبوا من السلطان بايزيد الانسحاب لكنه رفض، وتمكن أولاد بايزيد محمد وعيسى جلبي من الهرب. انحاز أمراء الأناضول اللي أخذ منهم بايزيد إماراتهم إلى تيمور لانك، وهاجموا قلب الجيش العثماني، وكان التطور ده لجانب فارق الأعداد الكبير بين الجيشين سبب رئيسي في تحديد مصير المعركة. فتراجعت قوات الأمير ستيفان وعرض على بايزيد الانسحاب، لكن بايزيد رفض للمرة الثانية، وقرر التراجع إلى أحد التلال المعروفة باسم جتل تبة، وحاول مع جنوده الانكشارية تغطية انسحاب أولاده الأمراء. وقررت قوات الصرب بقيادة لازار الانسحاب، فأمر تيمور لانك قوات الوسط بشن هجوم شامل على قلب الجيش العثماني، وقاموا بتطويق قوات بايزيد بالكامل ومحاصرتهم. واستمر القتال بين الجانبين لساعات حتى حلول المساء. قاتل خلالهم السلطان بايزيد الصاعقة جنبا إلى جنب مع جنوده الانكشارية، وأوقعوا خسائر كبيرة في صف المغول.
حاول بايزيد أخيرا الانسحاب من المعركة على ظهر أحد الخيول، لكن تم رمي فرسه بسهم ووقع السلطان أسيرا في إيد القوات المغولية، وتم إحضاره إلى تيمور لنك مكبلا بالأغلال. وانتهت المعركة بهزيمة كارثية وغير مسبوقة في التاريخ العثماني ككل، وانتصار حاسم للمغول بقيادة تيمور لنك. كانت معركة أنقرة هي أكبر حرب ميدانية حصلت في القرون الوسطى بين جيوش أقوى دولتين في العالم، وبين اتنين من أعظم العقول العسكرية وقتها. فرح الصليبيين بانتصار تيمور لنك في المعركة، واعتبر الملوك الأوروبيين أن معركة أنقرة وهزيمة العثمانيين فيها كانت السبب في إنقاذ أوروبا والعالم المسيحي من الفتوحات العثمانية، خاصة بعد هزيمتهم في معركة نيقوبوليس. بالغ الأوروبيين في تصويرهم لحياة السلطان بايزيد في الأسر، وقال البعض زي المؤرخ ابن عرب شاه أن زوجته وجواريه أجبروا على خدمة تيمور لنك، وأنه تم وضعه في قفص حديدي، وإن تيمور لنك كان بيتعمد إذلاله والتحقير منه. في حين قال البعض إن تيمور لنك عامل بايزيد بشكل جيد واحترمه، وكان هدفه هو إطلاق سراحه على إنه يكون حاكم تابع للمغول. عاش السلطان بايزيد الصاعقة في الأسر لمدة 7 أشهر، وأطلق تيمور لنك سراح أولاد بايزيد وزوجته أوليفيرا ديسبينا وأرسلهم إلى الأناضول. وبعد انتصاره في معركة أنقرة وصل تيمور لنك تقدمه في اتجاه مدينة بورصة، وقام بإحراقها وتدميرها. وأعاد تيمور لنك إلى أمراء جندرلي وسروهان وجرميان ومنتشة وقرمان الأراضي اللي خسروها. استمر السلطان بايزيد الأول في الحكم لمدة 13 سنة وشهر و8 أيام، وبلغت مساحة الدولة العثمانية في عهده قبل معركة أنقرة 942 ألف كيلومتر مربع. دخلت الدولة العثمانية بعد السلطان بايزيد الصاعقة مرحلة تاريخية جديدة عرفت باسم عهد الفترة، وهي عبارة عن حرب أهلية دارت بين أولاد السلطان بايزيد للسيطرة على الحكم ولإعادة فرض سيطرتهم على الدولة مرة أخرى. وهتكون الحرب الأهلية دي هي السبب في انتشار فكرة قتل الإخوة في التاريخ السياسي للدولة العثمانية. وهينجح السلطان محمد جلبي المعروف باسم محمد الأول في استعادة وحدة الدولة العثمانية مرة أخرى. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمله لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل الجرس، وتستنى الحلقة الجديدة وتشوف الحلقة اللي فاتت، وقول لنا رأيك في التعليقات وإيه هي المواضيع اللي تحب نتكلم عنها. وتقدر تتابع حسابات القناة على الفيسبوك وتويتر. ولو حابب ان انت تدعم القناة ماديا عن طريق موقع باتريون او من خلال الانتساب للقناة، هتلاقي الروابط تحت في اول تعليق. شكرا.